الله تعالى وبركاته. غنتلاقاو ان شاء الله في هذا الفيديو باش نكملوا لا فورماسيون كونسيست لو بيتا. دونك حنا وصلنا في لا سيونس نيميرو 3. غنحاول ندير معكم واحد لا ريزومي ديال داكشي اللي شفناه قبل، غير ديال كونسيرنون لي تيب ديال لي سيمون اللي كاينين. دونك بالنسبه لي تيب اللي كاينين هما هادو. كاين عندنا غير باش نلخص لكم، قلنا انه كاين عندنا سيمون ناتوريل، كاين سيمون ناتوريل CN، وكاين سيمون artificiel CA. Donc حنا تنقولوا سيمون بورتلاند CPG، سيمون بورتلاند اجور ولا CPA، سيمون بورتلاند artificiel. و لي تيب اللي فيها كاينه 35، كاينه CPG 45، وكاينه CPG 55. عاد الى زدنا لي زادجيفون، سمحوا لي، الى زدنا دوك لي روش ماغماتيك ساندر وليتي بوزلون. دونك غتكون سيمون بورتلاند ليتي وسيمون بورتلاند ساندر وسيمون بورتلاند بوزلون. فوالا. دونك نعاود نلخص لكم. دونك لي تيب ديال لي سيمون كاين جوج، كاينه سيمون ناتوريل CN وكاينه سيمون ارتيفيسيال. سيمون ارتيفيسيال فوالا لي تيب ديالها كاين اللي كيدير دابا في لي بوكان، كاين اللي كيدير CPA يعني مكتوبه، كاين اللي كيدير CPA يعني سيمون بورتلاند ارتيفيسيال، وكتلقى CPG سيمون بورتلاند اجور. دونك سيمون بورتلاند ارتيفيسيال فيها ديال 35، هذه لا ريزيستونس تاعها، هذا دابا نشرحها في هذا الفيديو هذا. وكاينه سيمون بورتلاند ارتيفيسيال ديال 45 450 ولا 45، وكاينه ديال 55 بار، وكاينه الا زدنا ليها لي روش ماغماتيك، دوك الثلاثه اللي شرحنا في الفيديو اللي قبل، ليتي ساندر والبوزلون. دونك CPL و CPC و CPP. كاين البوزلون هذه كاين اللي كيدير لها زيد سيمون بورتلاند بوزلون، كاين اللي كيدير بي. دونك من بعد دونك هادشي شفناه هنا. دونك كاينه سيمون بورتلاند ارتيفيسيال CPA سون كونستيتيون سكوندير. فوالا. دونك هادو كيتسماو دي كونستيتيون سكوندير، ليتي والساندر والبوزلون. هادو CPG 35 CPG 45 CPG 55 سون كونستيتيون سكوندير، ما نزيدوش فيها، سون كونستيتيون سكوندير. فوالا. جيسبيغ يكون كيبان لكم. دونك كاينه ديال 35، قال لك كان ديال 25 35 45 55. و CPA اللي غنزيدو ليها ان برودوي ولا كونستيتيون سكوندير، غادي يكون هو الساندر ولا ليتي ولا البوزلون. دونك CPG ou bien CPA سيمون بورتلاند artificiel avec un constituant secondaire تيكون من 5 حتى ل 20% ديال الساندر avec ساندر. CPAL ليتي و CPAZ ولا بي اللي هو البوزلون. Pour ces ciments on trouve les classes 400, 325 et 250. Il est à remarquer que pour les SPA, ciment portland artificiel, avec ou sans constituant secondaire, la classe 250 est pratiquement absent sur le marché. Donc, كيف نتوما كتعرفوا دابا بان حنا في لو مارشي ولا عند دروبريه اولا كنلقاو سيمون بورتلاند جي جور ديال 35 والسيمون بورتلاند جي ديال 45 والسيمون بورتلاند جي جور ديال 55. دونك كنلقاو اما 25 ما بقاتش دابا في المارشي. Suivant les normes ديال 1533 تقول لي سيمون بورتلاند دو فير خاص يكون فيها 65 حتى ل 75% ديال الكلينيكال، ويكون فيها من 25 حتى ل 35 ديال ليتي. وحنا ديجا شرحنا في لا سيونس 1 و لا سيونس 2 صافي ديال كوا كلينيكال، وليتي قلنا هو ستان روش ماغماتيك. نورم
304 تيقول بان سيمون دو هوت فورنو لا ريزيستونس ديالها كتكون من 325 حتى ل 250. لي كومبوزون ديالها الكلينيكر من 25% حتى 35% والليتي من 65 حتى ل 75%. ثم نور 15 305 تيقول بان سيمون دو ليتي او كلينيكر لي كومبوزون ديالها الكلينيكر doit être inférieur من 20% والليتي doit être supérieur de 80%. Ciment de lithium à la chaux, donc les composants ديالها lithium خاص يكون dépasse 70%. Au champ doit être inférieur à 30%. عاد كاين ciment amaçonné, ciment naturel, lion amaçonné, champ naturel et champ hydraulique. Dernièrement كاين ciment métallurgique mixte. Voilà. Donc عطيتكم يعني المهم كاينين دي سيمون ديفير كيتسموا اور لينول بحال سوبر بلون ديك السيمه البيضاء. سيمون برومبي هاد سيمون هاد سوبر بلون cette dénomination commerciale s'applique à la blancheur du ciment obtenue par cuisson de matières premières très pures contenant le minimum d'oxyde métallique colorant en évitant. Qu'un ciment trompé, ce sont en général des ciments naturels de mouture relativement faible. Ils présentent à des résistances mécaniques faibles, même classe 31,5 حتى 50 ولا 80. بطبيعة الحال ما غاديش تلقاوها في المارشي قليلة. عاد كاين ciment alumineux vendu sous la désignation de fondu. Ces ciments résultent de la cuisson poussée jusqu'à la fusion d'un mélange de bauxite et de calcaire. La teneur en alumine étant 40%, environ 30% au minimum. يعني القدر يكون في الالومنيوم واصل ل 30%. Ensuite, ciment ديال Pouzlon métallurgique. Il provient de la mouture d'un mélange convenablement dosé et homogénéisé de clinique, de lithium granulé et de cendres volant. Donc, nous كنجمعوهم بثلاثة تيكون عندنا الكلينيكال كنزيدوا ليه الليثيوم والسندر à valeur pozzolanique. Donc, la composition de ces ciments est réglée pour leur assurer de bonne qualité. دونك هاد لي روش هادو دزناهم غادي اوغمونتي لا ريزيستونس. بيان سور انا غتعطينا واحد لو تيب ديال السيما اللي عندها لا ريزيستونس مزيانه. وكاين سيمون سبيسيال circilcé, donc analogué par le ciment Portland artificiel. Il présente une forte proportion de silice combiné et d'oxyde de fer en même temps qu'une faible proportion d'alumine. Il donne des bétons onyctieux et présente une faible tendance à la fissuration par retrait. Donc l'avantage ديالها ما كيبانوش فيها الشقاق لأنها كتكون عندها واحد لا ريسونس اللي هي مزيانة. و dernièrement كتكون عندنا ciment Portland à haute teneur en silice. C'est ciment analogué à ciment Portland artificiel mais contenant une proportion de silice nettement plus élevée peuvent être employés sans inconvénient en milieu relativement agressif. Voilà. يعني شي ميليو فيه ليميديتي فيه رطوبه بزاف من الافضل انك تستعمل هذا لو تيب ديال السيمون اللي هي سيمون بورتلاند ا هوت تونور اون سيليس. دونك حاولنا يعني نديرو نشوفوا هاد لي تيب غير ليسونسييل هو اللي كتبت لكم هنا انك تعرف ان النوع ديال السيما كاين دو تيب. كاين سيمون naturel رمزوا ليها ب CN وهذه faible utilisé وكاين عندنا ciment artificiel نسميها ciment Portland artificiel CA وهذه فيها دي تيب. دونك CPG ou bien CPA 35
CPG 45, CPG 55. دونك هادو سون كونستيتيون سكوندير. وعاوتاني ممكن نزيدو ليها ان كونستيتيون سكوندير اللي هو هادوك لي روش ماغماتيك الثلاثه اللي كنعرفو ليتي بوزلون ساندر. غتولي سيمون بورتلاند ارتيفيسييل ليتي، غتولي سيمون بورتلاند ارتيفيسييل بوزلون، وغتولي سيمون بورتلاند ارتيفيسييل ساندر. فوالا وشفنا هذوك الاخرين. بطبيعة الحال يعني شنو هو اللي كيميز نوع على اخر؟ هو لي كومبوزيسيون وحتى البورسونتاج ديال لي كومبوزيسيون. حيت بارفو غتلقى نفس الكومبوزيسيون ولكن لو بورسونتاج ديال لي كومبوزيسيون كيتبدل، سو كيفي ان حتى لا ناتور ديال السيما كتبدل. غنشوفو فينيس دان سيمون ماس فوليميك ماس سبيسيفيك. مزيان نفهمو هاد لابارتي هادي. Alors, la finesse de mouture d'un ciment est caractérisée par sa surface spécifique ou surface développée totale de grains contenus dans une masse donnée. Cette finesse mesurée conventionnellement selon la norme 15442 suivant les normes françaises. شنو كنفهم؟ كنفهم بانه ممكن نحسب لا فينيس. ردوا معايا البال. لا فينيس دان سيمون يعني خصني نعطيها شعال من سنتيمتر كاري باغ غرام. اشنو معنيتها؟ معنيتها خدينا مثلا 4 غرام ديال السيمه ودرنا بها واحد لا سيرفاس وكيبات لينا مثلا 6 سنتيمتر كاري. دونك لا ماس ديال السيمه هي 4 غرام ولا سيرفاس اللي قادات لينا هي 6 سنتيمتر كاري. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que 6 cm² divisé على 4 غرام عطاتنا واحد العدد مثلا نقولوا x. دونك x هو لا فينيس ديال السيمون. شاك تيب دو سيمون عنده واحد لا فينيس ديالو. بطبيعة الحال غادي يهمنا هذا بزاف غادي نشوف من بعد. Donc l'augmentation de finesse correspondant à une augmentation de résistance processus من 2 et 7 jours, mais aussi une tendance accrue à l'éventuellement y retrait. Donc ce qu'on met par là. En général, la finesse de mouture de ciment varie de 2700 à 3500 cm² par gramme. بطبيعة الحال هذا غير اكزومبل، ماشي هذوك لي فالور عطيت راه من راسي، ماشي غيال. دونك هذه هي اللي صحيحة. دونك تقول لي بان الموديل ou bien la finesse de mouture du ciment تكون ما بين 2500 حتى 3500 سنتيمتر كاري بار غرام. اما لا ماس فوليميك دو سيمون دونك تكون جينيرالمون ما بين 800 حتى 1200 كيلوغرام بار متر كيب. هادي شنو معنيتها نشتو حنا لا موين اون كونت اون موين 1100 كيلوغرام بار متر كيب. معنيتها اذا خديتي 1 متر كيب 1 متر كيب ها هو وعمرتيه كله بالسيمه وعبرتيه في الميزان، شحال غتلقى 1900 يعني طون و100 كيلو. 1100 كيلو هذا كيتسمى لا ماس فوليميك. لا ماس سبيسيفيك فاري اون جينيرال 2900 حتى 3200 كيلوغرام بار متر كيب، سوا اون موين une densité absolue de 3,1 généralement admis. دونك هذا هو لا ماس سبيسيفيك. ردوا معايا البال ديك لا دونسيتي هي الكثافه دي، السامبول تاع دي لا دونسيتي هي الكثافه. كتكون مثلا هي مثلا قلتي السوائل الريفيرونس هو لو. دونك غادي نقولوا هو لو بوا ديال داك الليكيد على لو بوا ديال لو. حيت بالنسبه للسوائل لو هو الليكيد، بالنسبه للغازات هو لا. دونك لا دونسيتي عطاونا هي 3,1. نشوف دابا ليدغيتاسيون. تبعوا معايا البال هاد لا بارتي تري امبورطون بور فو بزاف. البيطون هاد لا بارتي مهمه بزاف. دونك البيطون كيمر من ثلاث مراحل. المرحله الاولى غنسميوها ليدغيتاسيون، المرحله الثانيه غنسميوها البريس، المرحله الثالثه غنسميوها الديرسيسمون. عرفتكم ما نقولوش بيطون، غادي نقولوا غير السيمون، ما نقولوش بيطون، نقول غير السيمون. دونك السيمون غادي يمر من
3 ديال لي فاز ou bien 3 ديال لي كا ولا احسن 3 ديال لي فاز. La phase numéro 1, l'hydratation. La phase numéro 2, prise. La phase numéro 3, durcissement. مزيان. ضروري فاش تكمل الحصه هذه خاصكم تكونوا خرجتوا معايا انكم فاهمين صافي دير كوا ليدغاتاسيون، فاهمين صافي دير كوا بريز دو بيطون، وفاهمين صافي دير كوا ديرسيسمون. هادشي غينفعكم في الغد دي ام، غينفعكم في البيطون ارمي، غينفعكم في الشونتي، غينفعكم في لي رابور، غينفعكم بزاف. دونك نفهم هاد الحوايج. دونك تيقول لي ليدغاتاسيون، بريز، ديرسيسمون. دونك في الاول غنفهموا ليدغاتاسيون، التالي غنفهموا البريز، والثالث غنفهموا الديرسيسمون. واخا اشنو ليدغاتاسيون؟ ردوا معايا بعد. ليدغاتاسيون تيقول لي en présence de l'eau les sels minéraux amorphes anhydrides et instables s'hydratant, il se produit alors une cristallisation qui aboutit à un nouveau système de constitution hydratée stable. La formation de cristaux en aiguille plus ou moins enchevêtrés produit la prise. إذن تيكون عندنا السيمون فاش كنخلطوه مع الصابر مع الكرافيول تنزلوا ليه الماء غيبدا داك التفاعل الكيميائي غنسميوه ليدغاتاسيون، يعني بداية التفاعل الكيميائي. هي باش قال لي هنا قال لي جوج ديال SiO2 اللي هو سيليكات 3 CaO بلس 6H2O غيعطينا CO2O7 Ca3 3H2O بلس 3CaOH2. يعني هنا بداية التفاعل الكيميائي ولا هذا ديال السيما مع لو مع لي برودوي اخرين غنسميوها ليدغاتاسيون. شنو المرحلة كيجي مورا بريز؟ هي باش قال لي هنا قال لي لا فورماسيون دو كريستال اون ايغوي بليز او موان انشيفيتري برودوي لا بريز. مزيان فهمناها، ولكن كاين واحد المشكل، هو شحال لا كونتيتي دو نيسيسير بور هيدراتاسيون، شحال غادي نكب ديال الماء. مزيان ردوا معايا البال. تيقول لي لا كونتيتي دو qu'il est nécessaire d'ajouter pour le gâchage correct de ciment est supérieure à la quantité strictement nécessaire aux seules réactions chimiques. On doit en effet distinguer. يعني قال لي خاص تكون لا كونتيتي ديال لو فيها ماشي غير ليدغاتاسيون، لا فيها حتى حوايج اخرين. نورمالمون اللي درناه يعني بالفيزيك ولا بالشيمي غيعطينا واحد لا كونتيتي دو بار لي برودوي شي بار ديك لا رياكسيون شيمي، ولكن لا الماء غيمشي غادي في حوايج اخرين. دونك كاينين ثلاثه المعايير او لا ثلاثه المكونات ديال الماء فين اللي غادي يخصنا. واحد هو لو دو كريستاليزاسيون هو اللي غيمشي في التفاعل الكيميائي، لو ابسوربي هو اللي غيتبخر، ولو ليبر هو اللي كيبقى غادي يعاوننا مثلا في ديك لا فيسكوزيتي في ديك باش يبقى شويه جاري وغينفعنا حتى في الكفراج. واخا نشوفو. دونك لو دو كريستاليزاسيون ou l'hydratation fixée chimiquement dans les nouveaux constituants hydratés est nécessaire à leur structure cristalline. Il est en général de l'ordre de 25 à 30% du poids du ciment. L'eau absorbée qui pénètre plus ou moins à l'intérieur des granulats selon leur degré de porosité. L'eau libre dans de fins réseaux capillaires et qui s'élimine plus ou moins par séchage, il en est nécessaire que pour obtenir la viscosité, la plasticité et l'onctuosité indispensables au gâchage et à la mise en place correcte du béton dans les coffrages et l'embarras plus ou moins important des armatures. Voilà. باش نلخص هاد لابارتي حيت مهمه. شنو قلنا سيدي بان السيما السيمو كتمر من ثلاثه المراحل. المرحله الاولى سميناها ليدغاتاسيون، المرحله الثانيه سميناها بريز، المرحله الثالثه سميناها ديرسيسمون. قلنا ليدغاتاسيون هو داك لا رياكسيون شيميك
وداك التفاعل الكيميائي ما بين السيمون مع لو مع لي زوت برودوي. مزيان هذه فهمنا. وهذه المعادله اللي كاينه هنا راه هي اللي كتكون. وقلنا بانه كاين واحد لا كونتيتي دو nécessaire pour l'hydratation. قلنا فيها ثلاثه لي كومبوزون. لو nécessaire pour l'hydratation. واحد نسميوها لو دو كريستاليزاسيون. واحد نسميوها لو absorbé. و ديرنييرمون لو ليبر. دونك ثلاثه. ملي تنقول السيمون غادي يمر من ثلاث مراحل باش نقاد ان بلوك، باش نقاد واحد البيطون، باش نقاد واحد لا فورم تاع البيطون. دونك السيمون في الاول فاش كنزيدها لي برودوي كندير ليها الماء كنوقع في ليدغاتاسيون في التفاعل. ملي كنبدا كندير الخلطه غادي نكون في البريز حتى كي يوقف المول، حتى كيولي بلوك ريجيد قاصح. ودير سمو من القسوحيه حتى كيولي كيريزيستي 100%. دونك كنصلح لكم يعني بزاف كنصلح لكم مزيان يا ربي يا ربي. بالنسبه لو نيسيسير هيدراتاسيون يعني الماء اللي خاص ندير في العجنه ولا في الباط ديال السيمون ولا في العجنه ديال السيمون كاينين ثلاثه. كاينه لو دو كريستاليزاسيون، لو ابسوربي، لو ليبر. مزيان. لو دو كريستاليزاسيون هو الماء اللي خاص التفاعل باش يوقع. قال لي pour l'hydratation fixée chimiquement dans les nouveaux constituants hydratés est nécessaire à leur structure cristallienne et en général à l'ordre ديال. Donc تبلي من 25 حتى 35% من لو بوا ديال السيمون. هي باش كنلقاو غادي نشوف واحد الفورميل ديال او سير سي غنشوفوها. دونك قال لي تقريبا من 25% حتى 30% من البوا ديال السيمون خاص يكون ماء. هذا بطبيعة الحال غير كريستاليزاسيون. غيبقى لنا لو ابسوربي و لو ليبر. لو ابسوربي قال لي qui pénètre plus ou moins à l'intérieur des granulats selon leur degré de porosité. شوف كاينه لا بوروزيتي وكاينه لا كومباسيتي. بوروزيتي كومباسيتي. ملي تنقول البوروزيتي هي النفاذيه ملي تنقول كومباسيتي هي لو كونترير ديالها شي حاجه غير نافذه. يعني البوروزيتي فيها واحد لو فيد. مثلا كدير انت الصابل السيمون والغرافي درتي واحد الخلطه ياك راه غيكون شويه لو فيد. دونك يا اما غيعمر بلاغ يا اما غيعمر بلو. مادام انت كدير الباط وكدير فيها الماء راه بيان سور بان الماء فا غومبليغ هذوك لو فيد، غيمشي يعمر داك الخوا اللي كاين تما. دونك هو اللي غنسميوه حنا دابا لو ابسوربي كي بينيتر بليز او موان à l'intérieur des granulats selon leur degré de porosité. هاكا. دونك على حساب لو دوغري ديال البوروزيتي ديال الغرانولا على حساب لا كونتيتي ديال لو اللي غادي يكون ابسوربي. اذا هنا غيولي خصنا نحسبوا تونورونو، خصنا نحسبوا البوروزيتي، خصنا نحسبوا الكومباسيتي ديال هذاك الماتيريو. بيان سور هادشي غنقراو حتى هو وغادي نعرفوه وغادي نحسبوه ان شاء الله. Dernièrement, l'eau libre dans de fins réseaux capillaires et qui s'élimine, يعني يمشي plus ou moins par séchage، يعني غيتبخر. Il est nécessaire que pour obtenir la viscosité. الدور تاعو باش يحافظ على ديك الجريان ديال السيمه ويبقى جاري باش نديرو به لا فورم اللي بغينا. الوغ شرحنا ليدغاتاسيون، نمشيو دابا البريز. مزيان. شنو هو البريز؟ البريز قلنا هو ملي كنصايب هذيك العجنه حتى كيولي عندنا ان بلوك rigide قاصح. Le débit de prise correspondant au moment où l'on constate une augmentation relative brusque de la viscosité de la pâte avec échauffement, on détermine à l'aide de l'aiguille de VK. La fin de prise correspondant au moment où la pâte est devenue un bloc rigide. يعني من الأول فاش كنصايبوا هذيك العجنه باقا جاريه حتى كيولي عندنا ان بلوك ريجيد، هذاك هو البريز. Le temps de débit de prise peut varier de quelques minutes pour les ciments prompts à plusieurs heures pour les ciments. Ciments prompts clés, حنا كيهمنا généralement à plusieurs heures pour les ciments de prise lente
pour la plupart des ciments courants, le début de prise درجة الحرارة ديال 20 degrés se situe entre 2 et 5 heures. Donc يبقى من ساعتين حتى ل3 سوايع. دير دابا بوز غالي كانت بوز. سلام. قلت لك كارت عافاك. صيفطة ديال انيماتور. دونك سمحوا لي دونك وصلنا للبوغاتيتي كومباسيتي شرحنا البريز. غنمشيو ديرنييرمون للديرتيسمون. دونك شنو كيعني الديرتيسمون؟ دونك الديرتيسمون هو ملي كيولي هذاك بلوك ريجيد حتى كيولي كيريزيستي 100% من لي شارج. Après la prise, le phénomène d'hydratation se poursuit. C'est la période de durcissement. Il est beaucoup plus long. Pour les ciments à durcissement rapide, on obtient après quelques jours la presque totalité de la résistance. يعني حتى كيولي كيتحمل 100% من les charges. Mais pour d'autres ciments, le durcissement se poursuit pendant 10 mois. كيبقى حتى شهور. نقول هاد الحوايج اللي هما بساط. Donc l'action de la température, la rapidité de prise et la fausse prise. نشوف الأولى l'action de la température. D'une façon générale, la chaleur accélère la prise et le durcissement. يعني إذا كانت أنت في واحد لا زون سخونة بحال لو كتاع مراكش، دونك لا chaleur كتأوغمونتي ولا كتأكسيليري في لا بريز وكتأكسيليري حتى في الديرسيسمون. يعني دغا كيتكولا هذاك لو بيطون ودغا كيولي كيريزيستي لي شارج تاعو كاملين. أما العكس يعني لو فخوا اجي en sens inverse يعني العكس ديالو. Il peut même stopper complètement la prise. Donc يعني نقبس لي بارده ما مزيانش اللبنه. نشوف la rapidité de prise. Les ciments présents en général un début de prise après plusieurs heures de gâchage. Donc lorsque l'on désire un durcissement rapide, on peut en cas de nécessité, travaux d'urgence, employer ciment CPA 45 et 55 en cours au fondé. Mais donc حنا كنخدموا لو رابور ديال او سير سي اللي هو يعني لو ديفيزي على سيمون خص يكون فوازان من 0.5 يكونسيرفي في واحد درجه الحراره ديال 50 درجه. الوغ نمشيو دونك ciment pour teinte artificielle fondée. La prise la plus rapide se produit avec un mélange de 45% de fondé pour 60% de CPA. Les résistances sont très affaiblies et d'autant plus que la prise est plus rapide. Moi, généralement, la prise peut augmenter les adjuvants. Les adjuvants peuvent يزيدها في الباط وكتاugmenter في البريز ديال البيطون ديالها كيتجمع. Fausse prise. Dans la composition de ciment, on entre en général un peu de gypse. Le gypse est parmi les composants du ciment. Sulfate de calcium hydraté à 2 molécules d'eau. CO4CA, 2H2O. Si les cliniques sont trop chauds ou s'échauffent trop en cours du broyage, il se forme alors un peu de plâtre. يعني ممكن يعطينا البلاط اللي هو CO4CA 1,5H2O dont la prise très rapide donne l'impression d'un débit de prise du ciment. C'est la fausse prise. Dans ce cas, il ne faut pas ajouter d'eau mais augmenter la durée de malaxage. Les ciments les plus sensibles sont ceux très fins, mochures ou assez forts de pourcentage de gypse. يعني ما تكثرش الماء وإنما خصك تكثر من الملاكساج. دونك كملنا لا سيونس ديال اليوم. جيسبيغ تكون هاد لا فورماسيون ديال البيطون يعني عجبتكم وكتستافدوا فيها مزيان. غنحاولوا نكملوا هاد لو موديل وغادي ندخلوا ان شاء الله واحد الكتاب اخر مهم ديال طرافو بيبليك. ما كرهتش انكم تعاونوا لا الشين غير بالبارطاج يعني بابوني يعني بزاف ما دايرينش ابوني وبالبارطاج مع صحابكم اللي في الدومين. ميرسي.